الوضعية الماديه. معناها شفنا البارح مثلا العقلة ولا هو العائق كبير ضد النجم هو العقل تو. العقل هذا مثلا، انا واحد من الناس معناها حاولت نستفسر منين تخرج في الاخبار. مثلا الناس كل تحكي على 800 ألف دينار، هي مش 800 ألف دينار، راهو 200 ألف دينار برك. العقلة. لا لا لا، الناس كل تحكي على 800 ألف دينار دخلت الكاسة نتاع النجم الرياضي الساحلي، هي مش 800 ألف، فهمت؟ هي 200 ألف برك. فما لاعبين سواء في كرة اليد ولا فما معناها فما مزود عمل زاد كيف كيف عقلة. منين تخرج في الأخبار؟ الحقيقة نتمنى وحاولت باش نوصل message كونه الهيئة المديرة معناها تخرج توضح. مثلا الناس كل تحكي على الاسعد الدريدي 150 الف دينار، هي 125 الف دينار. موضوع نتاع العقلة والفلوس اللي دخلوا النجم الساحلي، ال chiffre اللي تقال راهو كبير برشا، اما هو بعيد برشا على الواقع. فما برشا حاجات يلزمهم يوضحوهم معناها الهيئة المديره، لانه الكلام مش يكثر تو، ماك تعرف وقت ال période الخايبة الكلامات تكثر وال période خايبة برشا، surtout معناها قريب لنهاية البطولة اللي مش تصير فيها برشا حاجات. ما ننساوش زاد كيف كيف عندنا جلسه عامه، عندنا جلسه اللي مش تصير فيها برشا حاجات ان شاء الله. bon مش نقول لك النجم الذي صحيح اللي في وضعية صعيبه، ما هيش معناها اللي مش تخلي الفريق معناها كيما نقولوا باش يندثر ولا ما ينجمش يندثر فريق بعرقه النجم الرياضي الساحلي مادام عنده الجمهور اللي موجود هذاك. نداء زاد كيف كيف لرجال الاعمال، نداء للناس الكل باش يكونوا موجودين توا باش نشوفوا الناس توا وقت الغسرات يلزم تكون موجود، معناها وقت الربح الناس الكل تكون موجوده. حاولت باش نمشي الاسبوع هذا للتمارين، حكيت مع اللاعبين، حاولت باش نكون positif، لانه ما تنجمش تقعد في السلسلة هذه.